احنا ببدرة، بدرة هاي بدرة. هاي بعدنا ببدرة، راح اخذكم جولة بالشارع الرئيسي، مو؟ هاي الشارع هذا وين؟ هاي بدرة على هي جديدة مو القديمة، لأنها قديمة هذيك إذا تشوفينها قدامنا راح تصير. اي هاي الشارع الرئيسي مالتها مال بدرة. الشارع الرئيسي مال بدرة. إذا تشوفينها هاي بدرة القديمة. هذيك اللي قبالنا بدرة القديمة. نقدر نوقف على الجسر شوي نتصور. هاي هناك القديمة. هي مو اسمها بدرة، اسمها بايرة، يعني البيوت الطين اللي من فوق مسقفة بالحصير والجذع، فمن توقف يعني هاي تشوفوا عليها سريعة. هذا قبل تجيبي زود السيول ماكو من ايران. اي تجيبي السيول هذا. اي هاي القاع اللي تجي بيها السيول. احنا هاي راح ناخذكم. هاي بدرة القديمة. هاي البدرة القديمة. مبين هي البناء القديم هذا الطين. اي هسه هاي بدرة القديمة. بدرة هواها حلو. شوفوا هاي البيوت القديمة. هاي البيوت القديمة بيوت طين. هذا المي هنا كان. هاي هاي الأسواق مالتها قبل. يا هاي بدرة القديمة.